بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. مرحبا بكم أعزائي تلاميذ أولى بكالوريا آداب وعلوم إنسانية الخيار الفرنسي والخيار العربي. في هذا الفيديو الجديد إن شاء الله اللي غنوصلوا من خلاله الدرس اللي بديناه في الفيديو السابق، اللي هو لا نوسيون دو لوجيك، مبادئ في المنطق. إذا فبعد ما شفنا لا ديفينيسيون ديال لا بروبوزيسيون، شنو هي العبارة، وشفنا يعني في الحصة السابقة عدة أمثلة مقتضبة ومبسطة للفقرة الأولى المتعلقة بالبروبوزيسيون. إذا في هذا الفيديو إن شاء الله نشوفوا فقرة أخرى اللي هي لي كونتيفيكاتور. إذا لي كونتيفيكاتور اللي هما المكممات بالنسبة لتلاميذ الخيار العربي، المكممات. إذا عندكم جوج ديال المكممات أو جوج لي كونتيفيكاتور. إذا أولا عندنا كونتيفيكاتور universel. مفهوم؟ universel يعني اللي هو باللغة العربية المكمم الكوني. إذا اش كنقصدو بهذا المكمم الكوني؟ هو فقط يعني رمز من الرموز الرياضية اللي كنرمزو ليه بالرمز هذا بحال أ مقلوبة، كنديرو هنايا واحد تيري. داكوغ، غنحاول باش نعطيكم لا ديفينيسيون ديالو. لا ديفينيسيون ديالو دونك ديفينيسيون ولا التعريف. Le quantificateur universel يعني الكوني نوتي كنرمزو ليه باش نوتي باغ. إذا الرمز ديالو هو هذا، داكوغ، بحال هاكا أ، لا لتر أ مقلوبة كدير هنا واحد فتحة. داكوغ. Qu'est-ce qu'il signifie؟ ويعني s'il signifie elle signifie tout simplement quel que soit. يعني هذا الرمز هذا اش كيعني؟ quel que soit. من بعد غنشرح لكم باللغة العربية شنو هي quel que soit. ou bien pour toutes. داكوغ. إذا ببساطة هاد لو كونتيفيكاتور يونيفرسيل هو واحد الرمز الرياضي اللي كنرمزو ليه بهذا الرمز هذا. اش كيعني؟ كيل كو سوا. كيل كو سوا يعني كنقصدو بها مهما يكن باللغة العربية. يعني كيل كو سوا كتعني مهما يكن، وهادي كتعني لكل pour toutes لكل quel que soit مهما يكن. إذا غنعطيكم واحد المثال اكزومبل باش تفهموا الأهمية ديال هاد لو كونتيفيكاتور ولا ديال هاد المكمل. إلا خدينا مثلا واحد العبارة، مثلا واحد لا بروبوزيسيون، مثلا إكس كبر من زيرو، دونك غندير لها واحد كونتيفيكاتور. غندير هنا مثلا كل كو سوا إكس أبارتيان تا إر. مثلا شفنا هاد الكتابة هادي، نهضرو معايا مزيان، نعاود الكتابة ديالها باش تبان واضحة. مثلا إلا خدينا هاد العبارة، دابا كيفاش غتقرا هادي؟ غتقرا كل كو سوا، حيت هذا كيعني كل كو سوا إكس أبارتيان تا إر. إكس est strictement supérieur à 0.
يعني اون اغاب بالعربية مهما يكون، حتى هذا كتقرا مهما يكون إكس عدد حقيقي ينتمي إلى R هي مجموعة الأعداد الحقيقية، لدينا ماذا؟ إكس أكبر قطعة من صفر. إذا هاد العبارة كيفاش غادي تكون؟ واش غتكون صحيحة ولا خاطئة؟ شنو قال لك هنا؟ مهما يكون، يعني جميع الأعداد. مهما يكون، تيقول مهما يكون يعني يقصد جميع الأعداد الحقيقية ديما كتكون ماذا؟ اللي هي إكس كتكون ديما كبر من زيرو. إذا واش هادي صحيحة؟ من طبيعة الحال خاطئة، لأن المجموعة R كتكون فيها أعداد سالبة وأعداد موجبة. دونك quel que soit x appartient à R, x strictement supérieur à 0 est une proposition fausse. D'accord? Fausse. مزيان. لأن عندكم هنا مهما يكون، قال كيف ما بغا يكون إكس، وحنا عندنا ميمكنش ماشي كيف ما بغا يكون إكس راه غادي يكون ديما موجب، حيت كاينة إكس سالبة وكاينة إكس موجبة. داكوغ؟ مثلا ناخدو مثال آخر، عاوتاني غنستعمل لو كونتيفيكاتور يونيفرسيل. غندير هنا كيل كو سوا وندير هنا واحد ان appartient à n مثلا، غندير هنايا ان كبر من أو يساوي زيرو. صافي. كيفاش كتقرا هادي؟ كيل كو سوا ان هو واحد العدد، مثلا عدد appartient à n هادي المجموعة الأعداد الصحيحة الطبيعية اللي كتكون من صفر واحد جوج تلاتة إكسيتيرا إلى آخره. إذا ان كبر من يساوي زيرو، واش هادي صحيحة؟ إذا من طبيعة الحال غادي تكون صحيحة، لأن قالك جميع الأعداد الطبيعية، حيت هادي كتعني جميع الأعداد بوغ توت ولا مهما يكون. إذا ان كتكون موجبة، إذا صحيحة. ان كبر من يساوي إيت أون بروبوزيسيون، هادي غادي تكون بروبوزيسيون عبارة لا بروبوزيسيون لا اس فغي. داكوغ؟ مزيان. هذا دابا بالنسبة للمثال الأول مثلا، وهذا نسميوه مثال رقم جوج. مزيان. إذا غادي ندوز دابا للمكمل الآخر، لو كونتيفيكاتور. حيت قلت لكم كاينين جوج، دونك غندوزو للثاني باش تعرفو لا ديفيرونس بيناتهم. حيت بالنسبة لهاد لي كونتيفيكاتور تري امبورطونط، هما لا باز ديال الدرس. دونك دوزيامون كونتيفيكاتور existentiel. D'accord? Existentiel. اش كيعني هذا؟ باللغة العربية المكمل الوجودي. existentiel. غنشوفو حتى هو الرمز ديالو شنو هو ولا ديفينيسيون ديالها. دونك ديفينيسيون. لا ديفينيسيون le quantificateur existentiel noté. لاحظوا معايا هذاك يونيفرسيال نوتي باغ، هذا الرمز هذا غيكون الرمز ديالو مختلف. نوتي باغ هذاك رمزو ليه بحال هكا. نوتي باغ كنديرو او مقلوبة بحال هكا. داكوغ؟ بحال هكا كرمزو ليه. signifie ou bien il signifie ماذا يعني؟ il signifie il existe au moins. هذا كيعني il existe. كيفاش كيتقرا؟ il existe au moins. داكوغ؟ en arabe يعني كيتقرا يوجد على الأقل.
إذا مزيان. هذا كيعني كلكو سوا مهما يكون، وهذا كيعني يوجد على الأقل. داكوغ. دونك غادي نجي هنا باش نعطيكم واحد اكزومبل. من خلال هاد لي زيكزومبل غنكونو فاهمين شنو هو لا ديفيرونس بيناتهم. اكزومبل، غنحاول باش نحافظ لكم على هاد لي زيكزومبل. غير اش غندير، غنحاول هاد لي زيكزومبل هادو نخليهم كيما هما، داكوغ، ونحاول نبدلو هاد الكونتيفيكاتور بهذا باش نشوف واش غيوقع هنا. دونك الا خدينا مثلا هاد ليكزومبل الاولاني ودرنا في بلاصتو هذا لو كونتيفيكاتور اكزيستونسيال، كيفاش غتقرا هادي؟ il existe au moins x appartient à r x strictement supérieur à 0. غنشوفو دابا كيفاش غتولي هاد العبارة، واش غتولي خاطئة ولا غتولي صحيحة. دونك اون بروبوزيسيون غنشوفو كيفاش غتكون. لاحظوا معايا، يوجد على الأقل، قالك يوجد على الأقل عدد حقيقي. يعني مثلا نقول يوجد على الأقل عدد حقيقي، يعني راه يوجد عنصر واحد أو أكثر من عنصر واحد. يعني يقدر يكون واحد، عنصر واحد، يقدر يكون جوج، يقدر يكون ثلاثة، يقدر يكون بزاف ديال العناصر. داكوغ. بحال مثلا تنقول لكم يوجد على الأقل تلميذ في هذا القسم يتوفر على هاتف نقال، بمعنى أن يقدر يكون تلميذ من هذا القسم كيحتوي على هاتف، ويقدر يكونوا جوج، ويقدر يكون ثلاثة، ويقدر يكون القسم كامل. داكوغ. هادشي كنقصدو بيوجد على الأقل. إذا هنا يوجد على الأقل إكس عدد حقيقي، حيت هذه كتعني مجموعة الأعداد الحقيقية، بحيث إكس يكون كبر قطعة من زيرو. إذا واش هذه صحيحة؟ نعم صحيحة، حيت كاين عدة عناصر ماشي غير عنصر واحد. وحنايا بمجرد أنه يكون غير عنصر واحد راه كتولي هذه العبارة صحيحة. Il existe x appartient à R, x strictement supérieur à 0 est une proposition vraie. هادي غتكون صحيحة. مثلا إلا خدينا إكس يساوي واحد، تكون هنا واحد كبر قطعة من زيرو. إلا خدينا جوج، إلا خدينا ثلاثة، كاع الأعداد الموجبة راه كتحقق. مثلا جذر مربع ثلاثة إكسيتيرا. مثلا ناخدو هادي عاوتاني، ناخدو مثلا هادي عاوتاني، هاد لا بروبوزيسيون الثانية كانت عندنا كلكو سوا. غادي نبدلها، نحاول نبدلوها ونديرو في بلاصتها هادي مثلا، ونشوفو اش غيوقع بالنسبة لهادي. قالك هنا دابا il existe n appartient à n، قالك il existe au moins، يوجد على الأقل عدد طبيعي، حتى هادي كتعني الأعداد الطبيعية، بحيث أن تكون n كبر من يساوي صفر. إذا هادي غادي تكون بروبوزيسيون فغي حتى هي فغي. داكوغ. علاش؟ لأن يوجد عدد طبيعي على الأقل بحيث يكون كبر من يساوي صفر. يعني كاين عدة أعداد ماشي غير واحد، وحنا بمجرد أنه يكون غير واحد صافي راه كتولي عبارة صحيحة. داكوغ. دونك سي بون. غنزيدكم مثال آخر باش تحاولوا باش تفهموا يعني الدور ديال هاد لي كونتيفيكاتور. نزيدكم واحد ليكزومبل آخر. دونك إكزومبل 3 مثلا، خدينا إكزومبل 3. Il existe au moins n appartient à n مثلا tel que n strictement inférieur à 0. قال لك يوجد على الأقل عدد طبيعي بحيث أن داك العدد الطبيعي يكون صغر من زيرو. هذيك باش غتكون est une proposition vraie حتى هي، حيت non c'est une proposition fausse. D'accord, je m'excuse. Il existe n appartient à n tel que n est inférieur à 0, strictement inférieur à 0 est une proposition fausse. قال لك يوجد على الأقل n عدد طبيعي بحيث أن n صار قطعة من زيرو. يعني بحال تيقول لك يوجد عنصر أو أكثر من عنصر طبيعي بحيث أنه يكون ذاك العنصر يكون صار من زيرو. إذا لا يوجد أي عنصر صار قطعة من صفر. إذا وبالتالي غتكون
خاطئة فوس. إذا دابا غادي نمرو باش نعطيكم واحد إكزرسيس دابليكاسيون. فوالا إكزرسيس دابليكاسيون نحاول نجاوبو عليه. إكزرسيس دابليكاسيون. من خلال هاد الإكزرسيس إن شاء الله نحاولو باش نفهمو هاد الفقرة هادي ديال لي كونتيفيكاتور. دونك فوالا نحاول باش نيفاسي نو طابلو. Compléter ou bien déterminer la valeur de vérité des propositions suivantes. La valeur de vérité شفناها في الفيديو السابق، يعني اش كنقصدو بها، يعني قيمة حقيقة العبارة، يعني نشوفو إلا كانت صحيحة كنرمزو ليها بواحد وإلا كانت خاطئة كنرمزو ليها بصفر. إذا غنعطيكم هاد l'exercice d'application sous forme d'un tableau أحسن. داكوغ، هنا غادي ندير مثلا لا بروبوزيسيون وهنا نديرو valeur de vérité. داكوغ، دونك غنجي هنايا وندير مثلا، نختار مثلا واحد لا بروبوزيسيون ندير مثلا فيها il existe il existe au moins n appartient à n tel que est égal à 1. صافي، مثلا quel que soit n appartient ou bien quel que soit x appartient à R. هادي كتقرا quel que soit، هادي il existe au moins x supérieur à 2. هنا مثلا نديرو il existe n, il existe au moins n appartient à n, ensemble n, d'accord, tel que racine de n, c'est une carré ديال n appartient à n. داكوغ، دونك نحاول نجاوبو على هاد الأمثلة هادو. إذا il existe n, il existe au moins n appartient à n de à la puissance n est égal à 1. قالك يوجد على الأقل عدد طبيعي، مثلا كتعني عدد طبيعي، عدد طبيعية، عدد طبيعي n صغيرة، بحيث أننا خدينا جوج درنا أس داك العدد الطبيعي وتعطي واحد. دونك هادي واش صحيحة ولا خطأ؟ نفكرو مزيان. إذا وقتاش كتكون مثلا الأس ديال واحد العدد كيساوي واحد؟ إلا كان الأس إذا كان الأس يساوي صفر، إذا يوجد. إلا خدينا هنا n يساوي صفر وتولي هنا جوج صفر كتساوي واحد. إذا يوجد على الأقل عنصر طبيعي بحيث أن جوج n كتساوي واحد. دونك proposition vraie. Donc la valeur de vérité هي 1. d'accord car لأن جوج أس صفر كتساوي واحد. التعليل ديالها مثلا هادي غندوزو لهادي quel que soit x appartient à r، يعني مهما تكون x عدد طبيعي عندنا ديما x كبر من جوج. واش هادي صحيحة أو لا خطأ؟ واش ديما أي عدد خديناه يكون كبر من جوج؟ لا، إذا خطأ، إذا زيرو. كار مثلا إلا خدينا مثلا واحد، شتي
مغاديش يكون كبر من زيرو. واحد est inférieur strictement à جوج. داكور strictement inférieur à 2. دابا ندوزو لهادي. il existe au moins n appartient à n. قالك يوجد على الأقل عدد طبيعي بحيث إلا درنا ليه الجذر ديالو تيبقى طبيعي appartient à n. داكوغ. إذا فكرو مزيان باش تفهمو القضية كيفاش دايرة. إذا هنايا كتلاحظو بأن عندكم الجذر، واخا عندكم الجذر فكرو مزيان. دونك هادي واش صحيحة ولا خطأ؟ واش يوجد أعداد طبيعية اللي غدير لها الجذر وتعطينا وتبقى دائما طبيعية؟ إذا صحيحة. لماذا؟ لأن إلا خدينا أي مربع كامل، إلا خدينا n أي عدد طبيعي يمكن كتابته على شكل مربع كامل، دائما غادي نتخلصو من هذا الجذر. غتحل الجذر ويولي عدد طبيعي. شنو هو المربع الكامل؟ المربع الكامل هو اللي ممكن نكتبو على شكل ماذا؟ واحد العدد أس جوج. داكوغ. بحال مثلا صفر، بحال مثلا واحد كتساوي واحد أس اثنان. مثلا باغ اكزومبل مثلا مربع كامل، نحاول باش نشرحها هنايا. مربع كامل أولا غاسين كاري بارفي كتسمى اون فرونسي غاسين كاري بارفي. داكوغ. اون غاسين كاري بارفي. بحال مثلا صفر، لاحظوا معايا صفر كتساوي صفر أس اثنان. هذاك صفر مربع كامل. واحد أس اثنان. إذا اثنان لا، ولكن أربعة نعم، لأن أربعة كتساوي اثنان أس اثنان. مثلا تسعة، ثلاثة أس اثنان إلى آخره. إذا هذه غتكون صحيحة. كار باغ إكزومبل مثلا جذر مربع صفر كتساوي صفر، وصفر كينتمي لN. مثلا عاوتاني جذر مربع واحد تتساوي واحد، حتى هو كينتمي لN. مثلا جذر مربع أربعة كتساوي جوج إكسيتيرا. وحنا غير بمجرد أنه يكون عنصر واحد كتولي العبارة صحيحة، لأنه يوجد على الأقل. مقالش ليك كلكو سوا.